أهلا بيكم في قناة عالم جديد، المكان اللي ما بنجريش ورا الخبر لكن بنفهم اللي وراه. قبل ما نبدأ خليك فاكر إن المحتوى ده معمول للناس اللي بتفكر، مش للناس اللي بتدور على عنوان سريع. ولو حاسس إن الكلام ده بيفتح عندك أسئلة، اشترك دلوقتي في القناة وفعل زر الجرس، لأن اللي جاي مش ترند يومين، ده مسار عالم كامل. وكل فيديو هنا خطوة لفهم العالم اللي بيتبني قدام عينينا. يلا نبدأ. اسمعني كويس قبل ما تكمل، لأن اللي هقوله دلوقتي مش تحليل ومش رأي ومش توقعات يوتيوبرز، ده وصف دقيق لمرحلة العالم دخلها فعلا، ويمكن أغلب الناس لسه مش مستوعبة حجمها. تخيل إن قرار واحد، جلسة واحدة اتعقدت في بروكسل، قدرت تحط البشرية كلها قدام سؤال واحد بس: هل النظام اللي عايشين فيه ده لسه صالح ولا خلاص وصل لآخره؟ في أوائل يناير 2026 وبروكسل مغطاة بطبقة تلج خفيفة، قاعة المؤتمرات في قلب الاتحاد الأوروبي كانت ساكتة، بس مش سكات فراغ، سكات ناس فاهمة إن التاريخ بيتكتب من غير صوت. من 1 ل3 يناير العالم كله كان باصص في اتجاه واحد، مش على عملة ولا على شبكة، لكن على فكرة اسمها القيمة. هل القيمة دي لسه جاية من ورق مطبوع، ولا من ذهب مخزون، ولا من قرار سياسي، ولا من الناس نفسها؟ الدكتور نيكولاس واقف على المنصة وملامحه كانت مختلفة، لا مندفع ولا متوتر، واحد فاهم إن اللي وراه سنين شغل مش محتاجة تزويق، وبدأ بالأرقام، لأن في المرحلة دي الأرقام بقت أقوى من أي خطاب. قال إن في شهرين بس ملايين الناس دخلوا المنظومة، مش فتحوا حسابات وخلاص، لكن استخدموا، تبادلوا، اشتروا، باعوا، اشتغلوا، وخلقوا نشاط اقتصادي حقيقي. وده اللي خلى ريبابليك GCV تتحول من فكرة على ورق لأمة رقمية، أمة ملهاش حدود جغرافية لكن ليها سلوك اقتصادي واضح. وقالها بصوت هادي لكنه تقيل: احنا مش بنتكلم عن تجربة، احنا بنتكلم عن واقع اقتصادي حي، وده واقع مش سهل يتوقف. ومن هنا لازم نفهم الصورة الكبيرة، لأن باي نتورك مش مجرد شبكة ولا مجرد مشروع رقمي. باي نتورك كان بوابة، كان جرس إنذار بيقول للعالم إن القيمة الحقيقية مش في الذهب ولا في النقود، القيمة في الناس، في المشاركة، في الالتزام، في السلوك، في الإنتاج. GCV مش رقم بيتحدد، GCV نتيجة طبيعية لقيمة البشر نفسهم. كل شيء حواليك دلوقتي بيتعاد تقييمه، مش بالراحة، مش بالاختيار، لكن بالقوة، لأن التغيير ده قسري، اللي يرفضه بيدهس. العالم من أكتر من 10 سنين بيتحرك من اقتصاد تقليدي قائم على النقود الورقية لاقتصاد رقمي قائم على التحقق والشفافية والقياس. وخليني أكون واضح، النقود الورقية ما كانتش مشكلة في حد ذاتها، المشكلة إنها انفصلت عن أي أصل حقيقي، بقت قائمة على الثقة فقط، والثقة دي اتكلت بالتضخم، بالتوسع النقدي، بالديون السيادية، بكل أزمة مالية. وكل مرة دولة تطبع فلوس أكتر، قيمة الناس بتتسحب من جيوبهم من غير ما يحسوا. وهنا السؤال اللي كان لازم يتسأل: هل ينفع عالم مترابط رقميا فيه تداول لحظي وفيه إنتاج لحظي وفيه بيانات لحظية يفضل ماشي بمرجع قيمة تقديري سياسي مزاجي؟ هل ده نظام قابل للاستمرار، ولا احنا كده بنقرب من انفجار أعقد من كل اللي فات؟ الاقتصاد الرقمي اللي داخل علينا مش عملة واحدة ولا مشروع واحد، ده نظام قياس جديد بالكامل، نظام ما بيعتمدش على قاضي ولا بنك مركزي، ده نظام تحقق، بياناته قابلة للمراجعة، معاملاته قابلة للتتبع، قيمته قابلة للحساب الفوري. هنا التحول الحقيقي من اقتصاد مبني على الثقة العمياء لاقتصاد مبني على التحقق المستمر، من أنا مصدقك لأنا شايفك. واللي بيحصل دلوقتي مش فرض عملة عالمية واحدة زي ما ناس كتير فاكرة، لأ، اللي بيحصل أخطر وأعمق: توحيد مرجع القيمة نفسه، يعني طريقة القياس، الطريقة اللي تقارن بيها الأصول، العملات، الموارد، الإنتاج. المرجع ده قائم على الندرة والطاقة والإنتاجية وقابلية النقل والتسوية الرقمية. وده السبب الحقيقي ورا اللي بيحصل في الذهب والفضة، مش خوف لكن استعداد لإعادة تقييم رقمي مقابل GCV، مش مقابل الدولار. الذهب ما ماتش وما فقدش قيمته، لكنه فقد احتكاره، بقى عنصر ضمن منظومة أكبر، أصل استقرار، مرجع تاريخي، جزء من سلة أصول مادية ورقمية، ومعاه العقارات، الموارد الطبيعية، الشركات، البنية التحتية، البيانات نفسها، حتى الديون السيادية. كل أصل مادي على كوكب الأرض دلوقتي بيتعاد تسعيره بناء على الشفافية والإنتاج الحقيقي وقابلية الترميز والتداول. الترميز هنا مش موضة، مش NFT وخلاص، الترميز يعني تحويل الأصل لوحدة قابلة للقياس، للتجزئة،
للتداول وربط القيمة بسجل رقمي شفاف. وبهذا المعنى حتى النقود الورقية نفسها مش بتتلغي، لكنها بيتعاد هندستها جوه نظام أدق، نظام ما يسمحش بالقيمة الوهمية تعيش للأبد. النظام القادم ما بيحكمش بالقوة ولا بالشعارات، هو بيحسب وبيراجع وبيعيد ضبط نفسه دوريا. القيمة بقت معادلة، أصل مضروب في إنتاجية مضروب في طاقة مضروب في ثقة رقمية. وده اللي بيخلي اللي احنا فيه دلوقتي مش انهيار ولا فوضى، لكنه انتقال بطيء لكن حتمي، من اقتصاد تقديري لاقتصاد محسوب، من قيمة مفترضة لقيمة مثبتة. وعلشان كده جلسة بروكسل ما كانتش مجرد جلسة تصديق، كانت إعلان إن العالم القديم بيقفل ملفاته، وإن المرحلة الجاية ليها قواعد مختلفة. الدكتور نيكولاس قالها بوضوح: إحنا التزمنا، بنينا، جهزنا، والباقي دلوقتي قرار مؤسسي، قرار تاريخي. الثالث من يناير مش يوم عادي، ده يوم اختبار للعالم. هل مستعد يقبل إن القيمة ما تبقاش في الورق ولا في الخزائن، لكن في السلوك البشري الموثق رقمياً؟ إحنا في لحظة تفكيك ثم إعادة تثبيت، سولفت أند كواجيولا، تسريع، تحويل قسري، إعادة تعريف للأصل. والسؤال الحقيقي مش هل النظام ده هيشتغل، السؤال هل أنت هتكون جزء منه ولا هتفضل متمسك بمرجع قيمة بيموت قدام عينيك. تحياتي لكل رواد الفضاء الرقمي اللي فاهمين إن اللي بيحصل ده مش ضجيج أخبار، ده إعادة ضبط للنظام العالمي كله. لو وصلت معايا للنقطة دي فأنت مش مستمع عادي، أنت واحد من الناس اللي حاسة إن في حاجة بتتغير فعلا. ما تنساش الاشتراك في قناة عالم جديد وتفعيل زر الجرس، لأن المرحلة الجاية محتاجة وعي مش خوف، وفهم مش اندفاع. وسيب تعليقك وقولي، هل شايف التحول ده بعينك ولا لسه؟ وإلى أن نلتقي في فيديو جديد، افتكر دايما العالم القديم مش بينهار، هو بس بيسلم الراية، وإحنا داخلين عالم جديد.